ثانيا، إذا بدأت تظهر عليك أعراض الإصابة في الآتي: حمى أو ضريب في المفاصل أو برد مفاصل الجسم كامل مع أعراض الإنفلونزا العادية، هذا يعني أنك مصاب بأعراض مشابهة. أكثر من الحوامض، ولا تجعل شراب قهوة الليمون والكركم بعيد عنك في كل ساعة، وخاصة أثناء استيقاظك من النوم وأنت على الفراش. قم بتحضير الأعشاب العطرية ووضعها في إناء فيه ماء مغلي واستنشقه من أنفك وفمك. قم بتبخير الغرفة بالحبة السوداء مع لعك قليل منها بشكل دائم. اشرب حبة اسبرين مانع تجلط قوة 80 يوميا حبة. وإذا تأكد أنك مصاب بفيروس كورونا لا تتوقف عن هذه الحبة لمدة شهر حتى بعد التشافي. اشرب حبة يوميا مكمل فيتامينات بي كومبلكس مع الزنك. حاول تجنب الأكل والاختلاط مع من حولك بمسافة لا تقل عن متر. وعند بدء وجود كحة اجعلها في يدك أو تحت مناديل أو داخل ملابسك.